السلام عليكم شباب. اجتنا اسئلة عن حل المتباين المطلقة، سؤال مهم مكرر وزاري. ايش اول ما نجي نحل؟ اول ما نجي ندحج ورا المطلق، اكو رقم نتخلص من عنده موجود 4، شو نسوي لها؟ ننقلها ورا الاصغر، تنزل 16 6 اكس، اكبر اصغر قصدي 10 موجب، تتحول تصير سالب 4، تنزل خطوة 6 اكس مطلق اصغر 10 ناقص 4، اشارات مختلفة نطرح وناخذ اشارة الكبير، 6 موجب 6. هسه شلون نضيف؟ اذا نريد نخلص من هاي، نريد احنا بس اكس، نضيف نظير 6، نظير 6 شنو؟ سالب 6، سالب تنزل 6 اكس سالب 6 سالب 6. هسه شلون نتخلص؟ نقسم المعادلة كلها على 6، 6 6 6، هاي تروح ويا هاي، هاي تروح ويا هاي، يبقى سالب 1 على هاي تروح ويا هاي، يبقى سالب 6 اكس أصغر من 1. مثل على الأداة اس يساوي اس، نفتح قوس اكس حيث سالب 1 أصغر من اكس أصغر من 1. هذا حله، مهم وزاري مكرر. وفيهم مرات يقول لك مثله على خط الأعداد. شلون تمثله على خط الأعداد؟ مرات يقول لك مثله جر سهم هيج سالب 1 وين صاير؟ منا على اليسار، هذا سالب 1، لا تسدها لا تطوخها، دير بالك ماكو أكبر أو أصغر، والموجب 1 منا موجب 1 هيج. تقدر أنت تباعدهم بالامتحان.